السلام عليكم، مرحبا بكم معنا من جديد. ان شاء الله تكونوا بخير وصحة جيدة ان شاء الله. شكرا بزاف للدعم ديالكم، شكرا بزاف للتشجيعات ديالكم، وشكرا كذلك بزاف للناس اللي كيديروا ديسلايك. ملي كيتحط الفيديو كيديروا ديسلايك، هذا يعني كيدل على انهم راهم مشتركين في القناة ومتبعيني تما. شكرا لكم بزاف، وكيبقى هذه يعني كل واحد الرأي ديالو. جيتكم اليوم بوصفة اللي صراحةً كنت حطيتها واحد عامين دابا. وصفة صراحةً الهضرة عليها الكلام اللي غنقول عليها هو قليل بزاف، لأنها ما تقدروش تصوروا الفعالية ديالها، وخصوصًا حنا محتاجينها بزاف. يعني عاودت حطيتها لأنها تحت الطلب ديال بزاف ديال الناس. وكيف ما قلت لكم سابقا، هي عن تجربة شخصية. كيف ما كان نعودكم دائما أنني كنحط الوصفات اللي كنكون متأكدة منها 100%، وكنكون مجربها شخصيا. هاد الوصفة هذه احنا محتاجينها كما قلت في هذه الفترة هذه اللي كيمر بها العالم كله. نطلب الله سبحانه وتعالى السلامة للجميع. وكذلك بما أننا على أبواب يعني فصل الشتاء وعلى أبواب الخريف والشتاء، الجو كيتبدل وكيكون البرد، وخصوصا الناس اللي عندهم حساسية أو عندهم كيكون عندهم صعوبة في التنفس ولا جميع أنواع الحساسية أو ضيق التنفس. هاد الوصفة هذه هي التين المجفف والثوم والزيتون. بزاف ديال الناس كيعرفوها، ويعني كما قلت لكم حطيتها قبل وحطينا بزاف القنوات، ولكن غنعاود نحطها لكم. غنعاود نعطيكم التجربه ديالي، لانني كما قلت مجرباها والحمد لله. راه كنت شرحتها يعني شحال هذه، تقريبا واحد اكثر من عامين انني كنت كنعاني من واحد الحساسيه، والحمد لله بفضل الله سبحانه وتعالى وبفضل هذه الوصفه هذه. هذا الشيء علاش عاودت رجعت حطيتها، لانني عاودت صايبتها لاني كنصايبها دائما. عاودت صايبتها وبغيت نتقاسمها معكم مره اخرى، الناس اللي ما شافوهاش من قبل او الناس اللي كيعانيوا من هذا المشكل تاع الحساسيه او ضيق التنفس او السعال، سواء الكبار ولا الصغار. هاد الوصفه هذه صراحه الكلام فيها قليل. كما قلت واخا نهضروا عليها حتى نعياو، الكلام في حقها قليل، لان واحد الدواء اللي متكامل، واحد العلاج اللي متكامل. ما عندهاش اعراض جانبيه نهائيا، بصفه نهائيه ما عندهاش اعراض جانبيه، بالعكس عندها فعاليه كبيره كبيره وكبيره بزاف. كيف ما كتعرفوا التين الفوائد ديالو راه الكل كيعرف. يعني الفوائد ديال التين المجفف او الشريحه كيف ما كنسموها في المغرب. ربما حتى دول المغرب العربي كيسموها الشريحه. والزيتون بطبيعة الحال غني عن التعريف، وكذلك الثوم. بالنسبة يعني التين كما قلت عندها فوائد بزاف، وواحد الحاجة اللي بزاف الناس ما كيعرفوهاش راه فيها حتى دي فيتامين كتصلح حتى للبشرة. الإنسان لا داوم على الأكل ديالها راه يعني من بعد إن شاء الله في موضوع قادم ان شاء الله باذن الله نقدروا نطرقوا لها. دابا اليوم غنطرقوا على الفوائد ديالها في علاج الحساسيه او السعال او ضيق التنفس. يكفي ان الله سبحانه وتعالى يعني اقسم بالتين والزيتون في القران الكريم، يعني لما عندهم من اهميه كبيره. في سوره التين الكل كيعرفها يعني كمسلمين. التين عنده بزاف ديال الفوائد، من ضمنها وعنده بزاف فيه بزاف ديال لي فيتامين، فيه بزاف ديال المعادن كذلك. من ضمن الفيتامينات اللي فيه كاين فيه فيتامين سي، وكذلك فيتامين او، والعديد من واحد الفيتامينات اخرى. والثوم كذلك راه غني عن التعريف، يعني انه مضاد حيوي طبيعي وعنده بزاف بزاف ديال الخصائص. والزيتون بطبيعة الحال راه من احسن الزيوت اللي كاينه، هو زيت الزيتون في علاج الكثير يعني من الامراض، وكذلك كنستعملوه في الطبخ. الوصفه ديال اليوم غادي نحتاجوا ليها التين كيف ما كتشوفوا قدامكم، غنحتاجوا ليها الثوم، وغنحتاجوا زيت الزيتون. يعني ثلاثه ديال العناصر فقط اللي غادي نحتاجوا ليها. الطريقه سهله يعني بسيطه بزاف. ماذا بكم اي واحد تكون عنده هذه الوصفه في البيت ديالو، راه اسهل منها ما كاين. ما عندهاش اعراض جانبيه نهائيا. راه ملي كيجتمعوا هاد الثلاثه ديال العناصر راه عندك طبيب في الدار، وعندك صيدليه متكامله، وعندك علاج يعني فعال العديد من الامراض، ومن ضمنها كما قلت الحساسيه. انا هاد الوصفه هذه عالجت بها الحساسيه، كانت عندي حساسيه اللي صعيبه بزاف ديال السعال. كان راه كنت شرت لهاد القضيه هذه، شرت لها هاد المساله هذه، شرت لها في واحد داك الفيديو اللي قلت لك حطيته قبل عامين.
كان عندي واحد الدواء كنعطيه للطبيب كناخدو، قال لي غتاخديه افي، غتاخديه دائما. ولكن بفضل الله سبحانه وتعالى وبفضل انني توصلت لهذا العلاج وداومت عليه، وكاين علاجات اخرين حتى هما كنت كنديرهم، داومت عليه، جاب ربي سبحانه وتعالى الشفاء، يعني الشفاء التام، ولكن خاص المداومه. كيف ما قلت غنحتاجو للتين، غنحتاجو لواحد الكاس تاع الزيتون، وغنحتاجو لواحد جوج الروس كبار ديال الثوم. الكميه كتبقى على حساب شحال بغيتي تصايبي. هي من الاحسن صايبي واحد الكميه لا باس بها، ما تكونش كثيره بزاف، باش تبقاي كل مره يعني الواحد يجددها يصايبها. غادي نشدو الثوم، غادي نقشروه كيف ما كتشوفوا، التين او الشريحه غادي تغسلوها على حسب النوع ديالها، كاين نوع اللي ما يحتاجش الغسيل. وغادي نعمروا الشريحه، غنعمروها بالثوم، غنحلوها ونعمروها بالثوم كيف ما كتشوفوا. كل شريحه درنا فيها فص ديال الثوم على هذا الشكل هذا، يعني طريقه سهله وبسيطه، بدون تعقيد. انا درت غير هذه الكميه هذه لاني كيعجبني كل مره يعني تسالي هذه الكميه، ومن بعد ان شاء الله نصايب. تقريبا عندنا هنايا واحد نص كيلو ديال التين ديال الشريحه، وعندنا جوج ريوس كبار ديال الثوم على حسب الروس ديال الثوم مقداش. الا كانت عندكم الثومه الحمراء من الاحسن، يعني الا كانت الثومه الحمراء من الاحسن الواحد يدير الثومه الحمراء. غادي ديريها في كسكاس، ولا في الكوكوط اللي عندها الكسكاس، ولا في الكسكاس ديال البرمه العاديه اللي كنطيبوا فيها كسكسو، لانه خصو يتفور كيف ما كتشوفوا بهذه الطريقه هذه. وغادي نديروه فور ومن بعد نتلاقاو. كيف ما كتشوفوا من بعد ما فارس ديك الشريحه طابت يعني على البخار، هي يعني كنأكد على هذه المساله، نطيبوها على البخار هي والثوم اللي فيها كتولي بهذا الشكل هذا. وكنخويو عليها داك الكاس ديال زيت الزيتون طبيعي، يعني زيت الزيتون تكونوا متاكدين منه انه طبيعي. وغادي ندوزو نطحنوها دابا في الميكسور او في الطحين الكهربائي. كيف ما كتشوفوا يعني كطحن بسهوله، كتولي على هذا الشكل هذا. كتقدروا تحتفظوا بها مثلا فيما فاش ما بغيتو، هي يكون من الاحسن يكون اناء ديال الزاج اللي كيتسد. صراحه هذه الوصفه هذه راها هائله هائله بزاف. كيف ما قلت كتولي على هذا الشكل، وكتحتفظوا بها يعني في الاناء اللي بغيتو. انا درتها هنايا. وكتبداو كتاخدي منها معلقه في الليل قبل النوم، وما تاكلوا من وراها حتى شي حاجه مباشره، يعني ملي كيحبس الانسان الاكل وكل شيء كتاخدوا معلقه كبيره، راه ما فيها لا رائحه، ماشي البنه ديالها خايبه ولا شي حاجه. كتاخدوا معلقه كبيره، قلت معلقه كبيره قبل من النوم، ومعلقه كبيره ملي كيفيق الواحد مع الصباح، يعني على الريق، على الريق مباشره ملي كتفيق كتاخد معلقه كبيره. واللي كانت عنده يعني عنده الحساسيه كيعاني منها بزاف يعني حاده، كيقدر ياخد منها حتى 4 ديال المرات في النهار. هاد العلاج هذا ماشي خصنا نديروه مره ولا ناخذ مثلا معلقه واحده ونقولوا صافي راه ما قداش ولا شي حاجه. صدقوني هاد العلاج الا خديتوه يعني مداوم، راه صراحه راه علاج فعال، راه كيغنيك على العديد ديال الادويه اللي كتكون صراحه. راكم كلشي عارفين الادويه الاضرار ديالها، الادويه ديال الصيدليه طبعا. معلقه قلنا في الليل ومعلقه في الصباح. واذا كانت عندك حساسيه بزاف او كحه او يعني جميع انواع الحساسيه كتاخد حتى ل4 المرات في النهار. وكنداوموا على هذا العلاج حتى كيسالي داك الخليط، ومن بعد كتعاود دير خليط اخر. من الانسان كيتشافى كيحس براسو بدا كيتشافى كيبدا ينقص منها. ولكن دائما راه واخا ما تكونش مريض فيك الحساسيه ولا فيك مثلا هذا السؤال، كيف ما كنقولوا دائما الوقايه خير من العلاج. ما فيها باس الواحد يصيبها ويحطها في دارو، خصوصا دابا في البرد راه كلشي معرضين مثلا الانفلونزا، جميع انواع ديال الالتهابات ديال الحلق ديال النيوف ديال يعني كلشي. من الاحسن الواحد يصيبها ويحطها عنده في الدار ويبدا كل مره ياكل معلقه. راه قلت ما فيهاش الريحه ديال الثومه كتمشي مع ديك مع التين ملي كتندمج معاه كتمشي ديك الريحه، وكذلك مع الزيتون. وصراحة يعني كتستافدوا منها بزاف، ونتمنى هاد الوصفة هذه تنال الإعجاب ديالكم وتجربوها. أنا أكيدة أنها غتنفعكم. دمتم في رعاية الله، وإلى اللقاء.